ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا حبيت النهارده اوريكم سمكة البغبغان على الطبيعة عشان في ناس كتير ما شافتهاش، ما تعرفش شكلها ايه. هي سمكة مميزة جدا بالالوان بتاعتها. هي اصلا اتسمت البغبغان علشان خاطر السنان بتاعتها زي منقار البغبغان، يعني سبحان الله. انا كنت عايزة اوريكم اسنانها بس بتاع السمك قطع الجزء بتاع السنان ده اللي من قدام. هي الوانها جميله جدا. طعمها كمان جميل. اللحم بتاعها ابيض، هي مليانه لحم واللحم بتاعها ابيض وجميل مغذي جدا لينا، وخاصه الاطفال برضو مغذي قوي. جربوها لو حابين تعملوها. بتقطعيها جزل وبتعمليها بالثوم وبالدقيق عادي بتقليها. طعمها جميل جدا في الاكل. ببصوا شكلها عامل ازاي، يعني حاجه بجد سبحان الله الالوان دي والشكل ده.